السلام عليكم ورحمة الله البنات، كي دايرين المهمة الخوت والخواتات؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، وجمعة مباركة ان شاء الله عليكم البنات. كنبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هنا البنات جيت ندير معكم واحد البريوش البنات، بريوش على شكل قليبات البنات، كيجي زوين. صدقوني راه مقادير ديالو بسيطة واقتصادية، ماشي شي حاجة اللي صعيبة بزاف. صافي البنات، عندنا واحد البيضة، ها نتوما كتشوفوا عندنا واحد الكاس ديال الحليب البنات اللي سخون، ماشي بزاف غير دافي، كنكبوه شوية بشوية باش ما كيطيبلناش داك البيضة. عندنا واحد المعلقة ديال الخميره ديال الخبز البنات، الخميره المعجونه، ومعلقة ديال الزبدة، ها نتوما كتشوفوا. هادو غنطلقوهم مع داك الحليبه دافيه باش يذوبوا لنا. صافي البنات، غادي نديرو داك البيضة غنخليوها للتزيين باش غندهنوا بها البريوش ديالنا باش ندخلوه للفران. صافي البنات، غنديرو داك كاس ديال سنيده، وغنديرو واحد ال vanille، وكاس صغير ديال الزيت، واحد الكاس ديال الماء غنديروه حتى هو يدفى شي شوية البنات، ها هو غنحطوه يدفى. صافي البريوش البنات راه ساهل، فيه بيضة، فيه كاس ديال الحليب، فيه معلقه الخميره، معلقه الزبدة، فيه البنات واحد ال vanille، وغنديروا واحد كويس ديال الزيت، ها نتوما كتشوفوه ماشي كاس كبير غير صغير. وداك الكاس البنات اللي حطيت غندير فيه الماء، بيه غندير الماء يكون دافي شي شوية باش تخمر لنا البريوش ديالنا، حسب الجو راه بارد بزاف. درنا البنات واحد القبيصه ديال الملح ماشي بزاف، ها نتوما كتشوفوا زدت كاس ديال الماء. صافي البنات، وغنبدا ندير الدقيق دابا. ها نتوما البنات غندير الدقيق في الغربال وغادي نصوب. غندير واحد الخماره الحلوة. صافي البنات، وغنبدا نعجن العجينة ديالنا، ها نتوما كتشوفوا. خليكم مع الطريقة البنات، نبقاو نديرو الطحين حتى تجمع لنا العجينة ديالنا. ماما صافي البنات، دابا الدقيق درنا الكافي البنات، درت بلا عبار، درت غير اللي غادي يكفيني، ها نتوما كتشوفوا. صافي العجينة ديالنا البنات تكون رطبه ما تكونش قاصحة، باش كيجينا البريوش زويون ورطيطب فتين ما كيجيش قاصح. سمحوا لي من الصداع ديال السي ايمن زويون. ايوا صافي البنات، غادي نبداو نعجنوا هاد العجينة ديالنا هكا على الرخامه، كنساعدوا راسنا بشوية ديال الدقيق البنات باش ما تجيناش مرخيه بزاف وما تساعدناش في فاش نبغيو نصوبوها البنات نشكلوها. صافي دابا غنستعمل البنات مع شوية ديال الدقيق وغنبدا نجمعها وغنديرها في داك البانيو ديالها نيت البنات، نديرها شوية ديال الزيت ونخليها ترتاح تخمر شي شوية، دابا شي ثلث ساعة ولا ربع ساعة ونمشي لها. صافي البنات غادي ندهنها بزويته، ها نتوما كتشوفوا، وغنحطها في البول ديالها البنات، راها ماشي جارية ماشي قاصحة، ماشي هي هذيك خفيفة زوينة يا بنات، ما كندلكوهاش شي دليك. ها نتوما البنات كندهنوها بزويته اللي شطنا في الكاس، ما نضيعوهاش داك الزويته. صافي وغنديرها في داك ال bol هكايا، وغنخليوها البنات غنغطي عليها بالسلوفان ونغطي عليها هكا بشي حاجة سخونة ونخليها تخمر. وعاد من بعد البنات من تخمر ندوزو نشكلوها. صافي البنات غنديروها تخمر ونخليوها بعد ما تخمر البنات، ونرجعوا عاوتاني معاكم باش نكملوا طريقه البريوش ديالنا. كتجي غزاله بزاف بزاف، صدقوني كتجي فنه. غيجربوها راه غتعجبكم، اقتصادية ما فيهاش بزاف ديال المقادير. صافي البنات هنا خليناها خمرتها، هي حيدناها من هذا البانيو ديالها. صافي البنات طلقناها في هاد الرخامه، كديناها وجبنا حيدنا من هذاك الخميره هكا داك الهواء ديالها، وغنبداو نكوروها هكايا كويورات ونحطوها في هاد الصوينيه هادي. كورو كويورات صغيورين ماشي كبارين ماشي صغارين، ونحطو في هاد الصوينيه هادي البنات. نديرو عليها غير الدقيق، كنت ندير الزيت وليت قلت بلاش ندير غير الدقيق البنات. ها نتوما كتشوفوا نكورو نقطعو هكا قياسنا بالموس غير كويوره صغيرة، ونستمروا في الطريقة حتى نكملوا الكمية اللي عندنا كاملة يا البنات. هاد الكمية عطاتني 19 حبه، راه كتحط كمية زوينة البنات، وراهم جاو كبيبرين ما جاوش صغيورين. يلا خليكم مع الطريقة ديال التشكال حتى نبداو نصور. صافي البنات هنا راه قطعناهم كاملين، هانتوما كتشوفوا كورناهم وحطيناهم، وغنبداو directement يا البنات غنبداو نطلقوهم. هما خصهم يرتاحوا شوية، لان ما عنديش الوقت. غادي نبدا نطلق البنات باش نقادهم. اللي عنده الوقت هكايا يصوبهم بكري ويخليهم يرتاحوا. استعنوا البنات بالدقيق هكا، انا راه ما درتش من الفوق هكا، استعنوا باش ما يبقاوش يلصقوا لكم في داك الدلاك. وطلقوهم البنات على شكل بحال البيضة، يجيو هكا طويولين شي شوية باش ملي كتصوبهم كيجيو مقادين هما هادوك. تلقاوهم البنات رقوهم باش كيجيو زويونين وكيجيو خاويين من الداخل. طريقه زوينة يا بنات وساهله، ما فيهاش بزاف ديال الصعوبات، صدقوني راه غتعجبكم هاد الطريقة هادي. صافي البنات الطريقة راها باينة موضحة. صافي البنات غنجيب واحد الطبيصيل هكا وندير فيه شوية ديال السكر سنيده وواحد الخميره ديال الفاني البنات، واحد الكيس ديال الفاني، وغادي نخلطوهم البنات هكا، وغنبدا نديرو في الوسط ديالها ونطوي عليه. هانتوما البنات كنطويو هكا، كنبداو غاديين كنطويو غاديين كنطويو، وهذيك هذا نحطوه هكا يرتاحوا شي شوية وعاد نرجعو نشكلوه. نزيد معكم وحيده يا البنات. نفس الطريقة حتى نبداو نشكلوهم ونولي نهضر البنات، راه الوليد مبرزطني بزاف. استعينوا بالدقيق البنات، استعينوا بالدقيق راه مزيان باش كيخليكم تتحكموا فيها. لما درناش دقيق ما كنتحكموش فيها مزيان. صافي كندردر عاوتاني سنيده معها الباني وكنرجعو نطويو. هانتوما غير بشوية راني موضحة معكم الفيديو دقه دقه. هانتوما يا البنات صافي دابا غندوزو نزربو باش شي شويش الفيديو ما يجيش طويل وما يجيش ممل. صافي البنات كنقادو داك الجنيبات مزيان، كنقادوهم ونبركو عليهم وكنجمعو قنت مع قنت، كنبسطو عليهم مزيان، نقرصو ونجيبو السكين ديالنا يا البنات هكا ونقطعو ونحلو لهم الوجيه ديالهم. هما كيجيو على شكل ديال قليب، كيجيو البنات زوينين بزاف بزاف، صدقوني والله الا كيجيو فنين يا البنات. ها نتوما كتشوفوا ملي كيزيدو يخمروا كيزيدو يتحلوا كيجيو زوينين. ها نتوما البنات صافي نستمر في نفس الطريقة هكا حتى نكمل الكمية اللي عندي. كنتمنى الطريقة تكون واضحة وباينه عندكم، راهم ساهلين واقتصاديين وكيجيو زوينين الصراحة. الله هكا كتبغي ديري goûter في العشية، كتبغي هكا في الصباح شي حاجة تبدلي بها على الخبز، الباكيط، الحرشه. المهم ديري شي حويجه هكا في الدار كطيح اقتصادية، احسن ما تشريها كطيح عليك بالثمن. ها انتم البنات كتقطعوا في الوسط وكتقلبوهم هكايا. ها انتم الشكل ديالهم كي كيجيو ملي كيخمروا راهم كيتقادوا راسهم يتعاوطوا. هنا البنات من بعد ما ساليت الكمية اللي عندي كاملة، نشعل الفران ونخليه يسخن ونطفيها البنات وندخلهم باش يسخنوا ويخمروا في نفس الوقت، لان الجو بارد ما غيخمروليش دغيا. هذه هي الطريقة دابا اللي كتجي زوينة بزاف. شعلوا الفران، خليوه يسخن مزيان وطفيوه ودخلوا الطبيصلات ديالكم يسخنوا وخرجوهم. هما البنات خرجتهم من الفران خامرين ناضيين. غندهنهم بالبيض، داك البيضة البنات راني طربتها مع شوية ديال الحليب، وغندهن البريوشات ديالنا. هانتوما كتشوفوا. وباقي لنا البنات واحد شوية ديال سنيده مع ال vanille غندردرو من الفوق، راه كيجي زوين بزاف بزاف، صدقوني كيجي زوين داك السكر هكا من الفوق داك سنيده. ها نتوما البنات كتشوفوا كيفاش الطريقة. صافي كندهنوا الكمية اللي عندنا كاملة. والسي ايمن راه جالس فوق الرخامه حتى هو تما كايناتي حاضيني، يلا كنفاق من النعاس عرفتو كنسبق ونجري باش يفيق لقاني ساليت الساعة والو يا البنات. صافي ماما، صافي صافي صافي، بحال اللي حاضيني داير لي داكشي. ايوا المهم البنات حنا كندهنوهم وغندخلوهم الفريرين ديالنا نطيبوهم. ها حنا كندردرو داك السكر السنيده وال vanille، كيعطيوهم واحد اللمعة زوينة يا البنات. داك السكر وال vanille كيجيو زوينين ولذاذين. صافي غندخلوها الفران يطيب ونرجعوا معاكم. وهنا البنات دخلناهم الفران وطاب وتبارك الله ما شاء الله. وراه غير التصوير البنات ما عطيهمش حقهم، ملي كنكون دايرة الكاميرا قداميه كيجي التصوير شي شوية بيض، راهم مازال سخونين البنات، خليهم حتى يطلقوا راسهم ونحيدهم هاد الطبيصيل ونشاركهم معاكم. راهم مرطبين يا البنات وهشاشين، صدقوني. ها نتوما شوفوا كي دايرين فنين فنين باقي سخونين. درت الطبيصل الاخر راه كيطيب وصافي يا البنات. كان هو هذا البريوش ديالنا. ها نتوما البنات كي كيجي رطيطب وغزال، صدقوني راه كيجي زوين واقتصادي ودغيا كيوجد، ما كياخذش معاك واحد الوقت. شوفوا البنات راه كيجي فن فن، صدقوني غير جربوه وما غاديش تندموا. هذا بريوش على شكل قليب كيجي زوين يا البنات. اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال يا مولانا يا كريم. ها نتوما البنات راه جا كله زوين زوين، صدقوني راه غزال البنات وجا من الداخل قطني جاي رطيطب. انا غنفتح معكم واحد الوحيدة يا البنات وتشوفوها كيفاش جات. نايله جا غزال ما شاء الله، جا فن فن فن، وخميره ديالو جات زوينة خامر هو هذاك. المهم استعنوا البنات ضروري ديروا في الفران مع هذا البرد هذا، وديروا الخميره شوية بزايد باش يخمر لكم بريوش ديالنا مع داك السكر سنيده، راه كينزل الخميره ما كيخليهاش تخمر بزاف، فهمتوا؟ ضروري ديروهم في الفران وديروا خميره بزايد باش يجيوكم زوينين. هما ما غيطولوش تبارك الله، راه غير goûter وفطور صافي هما تسالوا مع الوليدات. ها نتوما يا البنات والله الا كيجيو فنين فنين على شكل فيهم غزال. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. ها نتوما البنات كي كتشوفوا راهم طايبين من الداخل، ما معجنين ما والو. ها نتوما البنات جايين مقطنين جايين فنين ما شاء الله عليهم. كنتمنىكم تجربوهم وتخليو لي في ال commentaire وتخليو لي كي جاكم. وال like البنات ما تنساوش ال like، واللي ما مابونيش يتابونا مرحبا والف مرحبا، فضلا منكم وليس امر لا يخطيكم. شكرا لكم. ها نتوما كتشوفوا الطبيصيل ديالنا كيفاش جا.